طبعا عصر الهضم عند الطيور، وفي بعض ناس بيقدموا أعلاف أو بعض موجودات في البيت، مكونات من البيت، الأرز الناشف جدا أو القديم، بعض شغلات مثل حبات الفول القديمة والناشفة، شغلات كتير بتعمل عصر هضم عند الطيور. اسمعوا الفيديو للآخر. السلام عليكم ورحمة الله، يعطيكم العافية للجميع. أهلا وسهلا فيكم، معكم مصطفى تربية الدواجن. طبعا في بعض أشخاص بيقدموا أعلاف متحجرة جدا، مثل حبيبات قديمة، بقوليات قديمة جدا، وصعب بكون هضمها عند الطيور. راح نعطيكم اليوم، هي طبعا طريقة غلط، بس قبل ان شاء الله ما ندخل في التفاصيل ما تنسونا من الاشتراك واللايك والتعليق وتفعيل الجرس ودعم القناة من كل انسان مهتم في تربية الحيوانات والطيور، واهلا وسهلا فيكم. للأسف في بعض أشخاص بتكاسلوا بأنهم يهتموا في الطيور أو في التربية. وشو عندهم متوفر في البيت من حبيبات او بقوليات قديمة او ما بدهم يستغنوا عنها، بروحوا بقدموها للطيور، او بجيبوا عدة انواع من الخضار والاعشاب وبروحوا بزتوها كلها للطيور مرة واحدة، وبكونوا الطيور جوعانين جدا، بياخدوا كمية كبيرة منها. من هاي بكونوا مركزين على نوع او نوعين من الورقيات اللي ممكن تأذي الطيور، مثل الخس، عفوا مثل البقدونس او النعنع مع اوراقه. طبعا اوراق النعنع كاملة يتم تقديم النعنع مع العروق تبعته، او البقدونس مع عروقه، او الملوخية بعد ما ينتفوها بزتوها كاملة للطيور. وحبيبات متحجرة جدا بكون بدها وقت عند الهضم عند الطيور، بتعمل مشاكل في الهضم وبتاخد وقت لما يهضمها الطير. بتلاحظ انه المحصلة عند الطير انها متحجرة وبقت في 4-5 ساعات وما في الها اي ظاهر عليها اي نوع من انها هضمت. حجمها مثل ما هو محتفظ بنفس الحجم. طبعا بكون عصر هضم عند الطير. طبعا اعراضه انه الطير شوي بيظهر عليه بعض اعراض التعب، ممكن يبعد شوي عن الاكل، وممكن يحاول يبحث عن الاكل برغم الاشباع اللي هو فيه. طيب شو الحلول؟ الحلول لما انت تتصرف هيك تصرف، يعني احنا اول اشي بنحكي لك هاي الشغلات ما تستخدمها. حاول كل شي يكون الخلطات تكون مصنعة، يعني انه انت فارمها مجهزة للطيور، حاطط من كل شي كميات، سواء اوراق السبانخ او الفليفلة، او سواء الحبيبات اذا كانت متحجرة لازم نقعها بمية سخنة عمل ما تطرى شوي، وتكون تساعد في الهضم عند الطير عشان ما يصاب الطيور في عصر هضم ويضلوا المحصلة عندهم محتفظة بالأكل وتاخد وقت كثير للهضم، وهذا الشيء بيأثر على الطير. وبصراحة كمان إذا كانت أعمارهم صغيرة ممكن يأديهم كثير لدرجة كبيرة، وحتى ممكن إنهم يتعبوا الطيور بشكل كبير. طبعا بنعرف كلنا ان الورقيات بتحتوي على الياف عالية، او جذور الورقيات مثل جذور الملوخية، عروق الملوخية. بعد ما انت تنظفها وتزت لهم العروق كاملة وهم يكونوا جعانين كتير وياكلوا منها، او اوراق البقدونس خصوصا اذا كانت ناشفة ومتيبسة، كلها بيعمل الياف عند الطير في المحصلة وبيعمل له عصر هضم. بيتعب الطير، وما بدي اخوفكم انه ممكن حتى التعب يوصل لمراحل للاسف متقدمة وتخسر الطيور بحالات نادرة جدا. زي ما حكينا لكم، بنصحكم كل واحد عنده حبوب قديمة وحاب يستغلها ينقعها بمية سخنة من الكيزر، او يغلي لها مي، مش ضروري انك تطبخها، بس ممكن انك تساعد الطير في هضمها. بنقعها في المي، يعني انا مثلا العدس بحب انقعه للطيور واصفيه وبعدين اقدمه للطيور، وباخد مية العدس بضيفها مع مية الشرب. وفي بقوليات كتيرة متحجرة بتصحلي من هون من هون. بستغلها وبعملها خلطات مع الاكل اللي بقدمه للطيور، بس بنسب معينة. موجودة عندي كلها مقاطع فيديوهات موجودة ان شاء الله بالقناة. وبتم نقعها لمدة 24 ساعة بمي سخنة، يعني بنقعها بالليل والصبح ممكن اقدمها للطيور بعد ما اصفيها. ليش بقدمها منقوعة للطيور؟ بقدمها منقوعة علشان يقدر الطير اساعده في الهضم الحبيبات اللي بتكون يابسة جدا، مثل حبيبات العدس، مثل حبات فول قديمة جدا متيبسة، او مثل حبات البازيلا بقليات، او مثل الالياف العالية اللي مثل عروق الملوخية.
خصوصا او عروق الخضار مثل البقدونس او النعنع. طبعا انا البقدونس بقدم كميات قليلة شوي للطير، بس بحب احط الخضار بشكل عام، ولكن بعمل خلطات كاملة تكون مضافة للاعلاف وتكون مضافة لكل اشي بشكل ممتاز جدا، وتكون دائما تساعد الهضم. اذا بتلاحظوا كل خلطات اللي بعملها بتكون مصنعة تصنيع، ودائما بكون بحب افتلها تفتيل تكون فيها شوية نوع من الرطوبة، مش مبلولة بالمي بل كامل ولكن فيها جزء من الرطوبة، بيساعد الطير على الهضم. ما بصير تقدم الاعلاف متحجرة متيبسة وصلها فترة او حدا اعطاك اياها قديمة جدا وتعطيها للطير، راح ياخد وقت في هضمها، وراح تتعب عنده الجهاز الهضمي. وكمان المحصلة تحتفظ بالحجم لمدة طويلة، ما تشوف انه في تغيير على الحجم. ولما بتحس محصلة الطير او غرفة الاكل عنده اللي تحت رقبته تحسها متحجرة جدا، بكون عنده هون نوع من انواع عصر الهضم. الحلول: اترك الطير ما تقدم له طعام خلال 24 ساعة لما يهضم اللي انت اعطيته اياه، الاشي اللي راح يتغلب فيه بهضمه. وقف اعطائه الاعلاف فورا لغاية ما يهضم كل ما هو اخده بمحصلته وبس يستعيد نشاطه بشكل تام. بقدر اقدم له اعلاف بسيطة وكمان تكون سلسة على الهضم. طبعا احنا بنعرف ان الورقيات سهلة على الهضم وممتازة والى اخره، ولكن الورقيات مش العروق. العروق بتختلف عن الورقيات. البقليات ممتازة جدا، ولكن لازم تصنيع قبل ما تقدمها للطيور او الدجاج، خصوصا اذا كانوا اعمارهم اقل من اشهر، يعني او اعمارهم اقل من 5 6 اشهر، شهرين شهر ونص، برضه بكون جهاز الهضم عنده اضعف من جهاز الهضم عند الدواجن باعمار كبيرة. ومن هذا المنطلق احنا بنحب تصنيع الاعلاف في البيت. انا ما بحكي على تصنيع الاعلاف اللي بنشتريها من المحلات، بحكي انه الخلطات اللي انا بسويها. يعني انا كتير بكون عندي بتنجان مثلا، كوسة في البيت، نعنع، سبانخ، كله هذا بحضره وراح تشوفوا عندي بالفيديوهات، تعرفوا ان انا بعمل تصنيع للاعلاف. ما بقدم الاعلاف هيك دايركت للطيور او بجيبها من الحسبة وبزت لهم اياها، لا، بحب اغسلها البندورة، اغسل الخضرة اللي جبتها واعمل منها خلطات واضيف كمان معها العلف البياض او العلف اللاحم حسب حجم الطير وحسب عمر الطير وشو بيحتاج. ما بحط من كل نوع مرة واحدة، يعني الناس بتجيب كمية بكوستين 3 مثلا بقدونس ونعنع وبزتوهم للطيور، هذا غلط. ما بصير اركز على الطير بنوعية واحدة من الخضروات او من الاعشاب، لازم التنويع. ان شاء الله يكون الفيديو مفيد للجميع، وشكرا لكم، يعطيكم العافية.